ما كاش بودره تاع الحليب، ما كاش الحليب، ما كاش مشكل. نقدروا نديروا حليب بزاف حوايج végétal، ماشي même pas animal، en plus ساهلين باش ال corps يستوعبهم ويفككهم وبزاف ملاح للصحه. Par exemple الشوفان، شوفان، l'avoine كيما يعطوا لها بالفرنسي، كاين في الجزائر، كاين partout. الباطا هكذا بالك تبان لكم شوية غاليه، واحد يشريها بالك je pense كاينين من 20000 حتى 30000 ولا 40000، mais par contre دير لكم بزاف الحليب، parce que علاه نستعمل انا 30 غرام برك. الباطا يكون فيها 500 غرام ولا 30 غرام برك مع لتر ونص تاع ماء. تحكموا 30 غرام ديروهم مع لتر ونص تاع ماء، تشمخوهم، تحطوهم هذاك الماء تغطيوه به الشوفان وتخليوه يتشمخ bien. ومن بعد تجو الصباح تحطوهم في قدره. كي تحطوهم في قدره ديروهم غير يلحق الغليان لازم تنقصوا النار، ما تخليوش يغلي، وطيبوه بالعقل 5 ل 10 دقائق هكا. كي دير 5 ل 10 دقائق ال mix تاعكم لحق الوقت باش ترحيوه. الناس اللي ما عندهمش blender، normalement la plupart عندهم blender، اللي ما عندهمش blender يقدروا يزيدوا les ingrédients اللي حنقولهم مع القدرة directe هكذا، يطيبوا شوية ويصفيو كلش، تجيهم déjà حاجة مليحه. Mais باش تجيكم الحليب هذيك la texture شباب كذا، ديروا في ال blender، زيدوا له واحد مغرفه تاع زيت زيتون، بصح ماشي زيت زيتون قاصحة هذيك un peu fermentée، زيت زيتون تبع براد وكا extra vierge مليحه. ديروا لها مغرفه، ديروا لها شوية ملح هيدا، قرصة تاع ملح. اللي يحب يسكرها يقدر يدير السكر باش يعاود يلقى هذاك ال goût تاع la lactose اللي كاينه في السكر naturel في الحليب اللي موالفين نشربوه. Donc ديروا بين 60 80 غرام، لتر ونص تاع ماء، donc ماشي بزاف، واحد 5% تاع السكر juste باش تحس شوية حلاوه. ولا اللي ما يحبوش السكر ننصحكم ما ديروش كاع السكر، tant mieux. Mais اللي لازم حاب يحس هذيك الحلاوة باش تجيه vraiment بنينه الحليب تاعو، يقدر يدير 60 80 غرام تاع سكر maximum، 80 غرام تاع سكر. ثاني باش ديروا شوية تاع goût تقدروا تزيدوا حاجة اللي دير ال goût، تقدروا تزيدوا مغرفه صغيرة تاع بودره تاع la vanille، تقدروا ثاني ديروا قرصة تاع la cannelle، تاع قرفه، دير لكم ثاني ال goût. يرحي الواحد bien، vitesse 6 هكذا، ماشي vitesse عالية بزاف mais vitesse فوق ال moyen. يرحي بال blender تاعو واحد 10 دقائق باش ترحى bien bien bien. ومن بعد تصفي بالصفايه تاعك. اذا ما عندك صفايه رقيقه رقيقه هكذاك شغل غربال، تقدر تحط كاش طرشونه نقية ولا كاش قماش نقي و لازم تصفي bien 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 bien. يقعد غير شوية من هذاك 30 غرام تاع الشوفان يقعد من الفوق، يترسب من الفوق ويخرج لك من تحت حليب تاع شوفان اروع ما يكون. لتر ونص تقدر دير ال double، 3 لترات، donc دير 60 غرام تاع شوفان ودير 3 لترات وتحطهم تما تخبيهم. فيها شوية خدمة mais فيها فايده كبيرة، وخلاص عليك سوايع تاع la chaîne، وخلاص عليك بودره تاع حليب اللي ماشي كاع حليب، وخلاص عليك الحوايج اللي يمرضوا، la lactose وكذا منا، وتبدل les habitudes alimentaires تاعك. Voilà ديال la recette تاع حليب تاع الشوفان، سيوها وردوا لنا بالخبر وخلونا les commentaires تحت la recette هذه. تهلا.